Ces Égyptiens interpellent des soldats dans le nord du Sinaï. Une scène plutôt rare en Égypte où les manifestations contre le gouvernement d'Abdel Fattah el-Sissi sont sévèrement réprimées. Les protestataires dénoncent depuis début mars les opérations de démolition de leur quartier, une zone de 2 km² accolée au port de la ville d'Al-Arish, dans le Sinaï. En 2019, un décret présidentiel a attribué la propriété de la zone au ministère de la Défense et lui a donné comme objectif d'étendre l'ancien port de pêche d'Al-Arish afin de développer ses activités commerciales. Un habitant nous raconte comment il tente de se mobiliser. Pour sa sécurité, il témoigne anonymement. En 2022, il y a une معينة du Conseil de la ville, تابع المحافظة. وجم وعينوا الاوراق بتاعتنا كلها بتاعت المنزل وعينوا مساحات البيت لقوا على حسب كلامهم طبعا هما ان طبعا ان ازاله البيوت اقل من تكلفه المين يعني وحصل عملوا سور هما على البقعه السكانيه كلها بحيث ان هما يعزلوها تتعزل وعشان يبدأوا ان هم يعملوها يعني يحطك قدام الامر الواقع خلاص انا عملت سور قفلت عليك الدنيا وطبعا بعد لما تهد بيت واحد مننا يعني من المنطقة تم طبعا دخول قوات الامن وكده وهددوهم لو اتكلمت هحبسك وهسجنك وهم مرفضين ان طبعا يحصل تجمع والتجمعات دي طبعا بتصير قلق بالنسبة لهم ان هم وحصل تهديد ارجع ومش عارف ايه لو ما رجعتش انا هاخدك معايا اللي مش هيسمع الكلام كده يعني خدوا عليا ودوني وانا واقف واكلمه ما كانش حد قادر في الدوله يكلمه انا مستعدي اكلم الرئيس ده هو عايز يعمل لنا كفايه بقى تعالى الناس المتواجده احنا من 2012 واحنا بكتف بكتف مع قوات مسلحه فمش ده جزاتنا ان احنا نطلع من بيوتنا في ناس سلمت طبعا بس للاسف ما انتهزوا فرصه ان الناس دي يعني على قدهم يعني مش هنسيب بيوت احنا طبعا متضامنين مع جروب دول وصلوا مش عارف عند بيت مين عند استاذ مين طب الاستاذ ده سلم ورقه ولا ما سلمش ورقه بدام القنوات الاعلاميه عندي رافضه انها تتواصل معانا لكن ان انت تعتم تعتيم كامل وان انت تمنع صوتي اصلا ان هو يوصل في حد ذاتها دي حاجه يعني جريمه ويجي يهد بيتي ليه؟